والما ترفعي عنه الحاجات، دولة عظمى تعرف الإشاء، عنك انت يا حليوة ترفعي عني كل شيء، انك انت الحاجة وراك الحاجة وراك يا ملك تعالي له. قال لكم انت جيتي من دولة براسين راس عسكريين، عسكريين ما كانوا يسوقون هذه الدولة كل شيء ولا تسوق حاجة براسين، وبراسين عندنا في السوق ب 150 56، الراس عندنا في 56. برهان شال عمر حسن احمد البشير، عمر حسن احمد البشير عمو سيف قال نعمل الدولة النهري والبحري، يجي من هناك العباسيين نرفع كل أننا وذلك يزيد ابن معاوية، يزيد ابن معاوية نرفع كل حاجة، نشيل الكعبة نغطيها نجيب عليها ولايات قديمة نربطها، من دولة مشتركة نرفع الانصرافي محمد خليفة، تعالي يا زنوني نرفع الأشياء، وإن الله سبحانه وتعالى مبسوط مننا سودانيون، نحن نعرف كل أن الله سبحانه وتعالى سوف يجاملنا، نحن سودانيون قاعدين زغاوة في كلنا قاعدين كلنا في مانشستر وفي كلنا أشياء، ولكن هناك من يرفعون أنك، ولكننا الجاليون هذا الشاعقيون نرفعون كل أني، ولكن إن الله سبحانه علي عثمان محمد القصر الجمهوري سودان دولة الخمسين الشكرية سنين هنالك كلها سكاكين اللور تسير عني تعرف الدولة 56 عساكر يكتلوا يقطعوا غير ويشيلوا الحاجات ولا كله بالبوزي يرفع الحاجات، والناس يسافروا السعودية ياكلوا الباسطة بالليل والبقلاوة في تركيا، رينا الشعب السوداني قالوا لا حي حي حي. يعني الزول يكون عمره ده كله لافي بس في دوائر مغلقة زي دي، دوائر بايخة ومغلقه، يعني ذهننا كله يتحول لبدله مزركشه بتاعت عساكر لابس البرهان ده ومعاه 6 انفار شايل لهم الله اكبر الله اكبر، وكم يعني وناس والمشتركه وكواريك يعني ما ممكن مني ألف ومن ناوي ولا منو ما عارف، والثاني ذاك تخيل خيالنا كله بس محدود في لباس. اخر لقاء في التلفزيون جعبتين في لباس، جعبتين ليش يا اخ؟ يا اخي ما في خيال اكبر من ده. ليش يا سودان؟ يا سودان معلش.